رافائيل فيك تسكت شوي please؟ مبسوطة. أبا ايش في واتساب؟ بس تضرهي من هون افيش واتساب. اختي انا دماغي ابي يحملش. okay. واتساب و last seen وغير صورة وحط صورة و no profile وما بعرفش ايش. عندك حق. تحطي لي الصورة انه انت كنت بستار اكاديمي بس تطلعي وما بعرفش ايش. بحبوش انا هالحركات. okay sorry ما رح احط. واتساب افيش. okay. تمحي ال application من عند التليفون. okay. واتساب، انستغرام افيش. وفايبر كمان. افيش. وسناب شات كمان. افيش. تويتر. افيش. ما فيش تليفون اصلا. بلا. في تليفون؟ فيك تبعتي SMS. لمين؟ وتليفونك بدي احدده ثلاث اتصالات maximum وثلاث ارقام، ماما وبابا وانا. فاتي هيدي ابقاش تحكي معها. من هلا بنقول لك فاتي على قدك تقطعيها معها. لا ما فيها هيدي. ليش؟ بحبها كثير. تحبيها اكثر مني؟ بشو احسن مني فاتي؟ كثير. بشو احسن مني؟ فاتي احسن مني؟ ايش ما اثبت لك فاتي؟ انا متحاملك 24 24، فاتي متحاملتك 24 24. ايه. ايه؟ انا متحاملك ليل نهار، فاتي متحاملتك ليل نهار. انا بسمع نق ليل نهار، فاتي بتسمع نق ليل نهار. انا بسمع نقل برايم من التنين للتنين، انت بدها فاتي بتسمع نقل برايم من التنين للتنين. خلص رافائيل. انا بقى اشوف فاتي، فاتي بتساعدك بالايفال. اشوف فاتي احسن مني. بدي لها بتقول لك قد ايه عندك followers، يعني فاتي صارت احسن مني. عيب تحكي على حالك. قرر يا انا يا فاتي. فاتي. فاتي من this moment انا بقول لك ممنوع تحكي مع حنان. بس انت تحكي معك انت. انا واللي ال connection بتصير بيني وبينك افاتي. عم تنزعلي لي اياها للبنت، صار بيلها بال followers وبيلها بالهاشتاج وبيلها بالترند وبيلها بعرف شو الاخبار. انا ما قلت لا قولي لي، هي اللي قالت لي انت بتحب. انت ليش تتصلي فيها؟ مش كرمال تعرفيهم هالاخبار؟ لا والله بتصل. الله يكبرك يا رب. صحة صحة صحة. قلتي لي حالك عم تشعلي هلا بيك الشي مثل القردة. اخ. مبسوطة بهالفرير على مخك؟ مبسوطة؟ خلص رفايل. طيب.